اليوم غادي نشوفوا اكبر اختراعات اخترعوهم الناس اللي حنا مولفينهم يكونوا صغار في حياتنا. هاد خونا اخترع اكبر trottinette في العالم. هادشي كامل علاش؟ باش يدخل لموسوعه غينيس. وباش يركب في ال trottinette خصك ضروري دير ديك الرجلين الطوال باش تقدر تمشي. والله حتى غادي بها وكينضرب على طيحه طاح. شتي ها انت دخلتي لموسوعه غينيس. هاد خونا ما قنعوش هاد الفردي د الماء الصغير وقال اجي شنو ندير، نصوب اكبر فردي د الماء في العالم. وداك الشيء اللي دار، ضربوا لي شنو داير فين داخل داك اللعيبات اللي كيدخلوا الماء. شوف كيفاش كيهرس هاد، كتقدر تهرس به حتى الدجاج. شي القوة ديالو كيفاش، انت راه يقدر يقطع به دلاحه. وتصور معاه الجهد اللي فيه. ضربوا لي على اكبر طوموبيل ديال الهامر في العالم. في الطول ديالها قال لك اكثر من 6 متر ونص، يعني تقدر تكون واصله deuxième étage ولا ما عرفت شحال. شوف بنادم كي كيبان حداها، الرويضه كبر منه. شوف كي دايز من تحت منا. دابا هادي الا بغيتي غير تبلاصيها كي غدير لها؟ ما يمكنش بزاف. ها الطوموبيله العادية اللي حداها راه ما يمكنش مدوبلها في شي 4 ولا اكثر. الناس اللي كيحماقوا على ال gaming، هاد خونا هذا اخترع لكم اكبر PS 5 في العالم. ضربو قدو قداش. شوف المانيطه كيفاش لا بغيتي تلعب كي غدير تلعب الفيفا، لا بغيتي تمشي تماركي مربع راه مصيبة. وفي راسكم بلي راه خدام عادي، يعني راه PS 5 حقيقي، يعني ماشي زعما الكادر ولا كذا. هاد السيد هذا اخترع اكبر بريكه في العالم، وبان لي هاد البريكه هادي غتخرج له على حياته، حيت ولا كيشعل في اي حاجة بانت له قدامه. هذا ما غيهداش غيحرق راسه. هاد خوتنا اخترعوا اكبر سكيطه في العالم، يقدر يكفيها اكثر من 12 واحد، راه بزاف. ولكن راه ما يمكنش لك تحكم فيها، يعني غتركب وفين ما داتك دير معاها. ضربوا لي على هاد خونا اخترع اكبر ايفون في العالم، يعني ايفون حقيقي ب les configs حقيقيين، ماشي زعما غير هكاك، حيت اصلا صحاب الايفون تيبغيو يبينوا عندهم ايفون، يعني هو الايفون اللي خصك باش تعيق. تقدر انك دوز منه les appels vidéo. Alors الا هضرتي في هذا في appel vidéo عرف بلي راه العالم كامل سمعك. ودار ليه واحد design زوين من اللور. دابا ال plan الا بغيتي تحرك بهذا الايفون كي غدير؟